السلام عليكم، كنتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير، وكنتمنى الفيديو ديالي ينال الاعجاب ديالكم. اليوم غادي نشارك معكم واحد الكيكه بنكهه ديال الحامض. كتجي هشه وبنينه، كنتمنى انها تنال الاعجاب ديالكم. نبداو على بركه الله. بسم الله. كنحتاجو في المقادير ديالها قشور ديال الحامضه، واحد دانون بنكهه ديال الحامض، كاس الا ربع ديال الزيت، كاس ديال السنيده، 4 ديال البيضات، ونص كاس ديال عصير الحامض، و3 د الخمارات وفانيليا، و3 د كيسان ديال الدقيق. اول حاجه كناخذوا البيض، كنديروه في مولينكس، كنديروا معاه قريصه ديال الملح وكنشعلوا عليه، وهو خدام كنبداو نزيدوا الزيت بشويه بشويه. ومن بعد ملي كنكملوا الزيت كامل كنزيدوا السنيده وكنزيدوا الفانيليا وهي خدامه. مهم من بعد كنزيدوا دانون، كنزيدوا عصير الحامض. ملي كيتمزج لنا الخليط مزيان كنطفيو عليه. وكنخويو الخليط ديالنا في واحد الاناء، ومن بعد كنبداو نزيدو الدقيق ديالنا، دوك 3 الكيسان ديال الدقيق و3 د الخمارات والقشور ديال الحامض. من بعد ما نمزجو الدقيق مع الخليط ديالنا غادي نصبو في واحد المول اللي دهنته بالزبده ودرت له شويه ديال الدقيق، وغادي ندخلو الفران اللي ديجا انا شاعلاه على درجه حراره 180، وغادي نخليه ساعه الا ربع. وها الكيكه ديالي من بعد ما خرجتها من الفران. فبالنسبه للتزيين كيبقى اختياري، كل واحد كيزينو كيف ما بغا وبالاشياء اللي موجوده عنده في الدار. انا بالنسبه ليا درت له الشوكولاط البيض اللي درت معاه، خديت 5 غرام ديال الشوكولاط البيض، درتها مع تقريبا 4 كاس ديال الحليب، درتهم في با ماغي. من بعد ملي داب لي الشوكولاط زدت عليهم اللي حيدتهم من فوق البوطه،
زدت عليه واحد حك دانون مسوس وخلطتهم مزيان وصبيته فوق من الكيكه ديالي، ودرت فوق كاوكاو مهرمس ومحمر، رافقته بعصير ديال الحامض والتفاح. كنتمنى ان هاد الكيكه تكون نالت الاعجاب ديالكم، بصراحه راه كتجي بنينه وزوينه. وما بقى لي الا نقول لكم بسلام عليكم، وان شاء الله موعدنا في فيديو ماجي مع اقتراح اخر. السلام عليكم.